غذاء ودواء، وصفة صحية بامتياز ولذيذة بزاف وأهم شيء دغيا دغيا كتوجد. غنحتاجو 200 غرام ديال الكاوكاو اللي كنحمروه وكنقشروه، وغنحتاجو كذلك 200 غرام ديال النبق اللي هي زلافة كنطحنوه مزيان في الهاشوار. ما بغيتوش تطحنوه في الهاشوار يمكن لكم تشريوه مطحون، راه كيتباع عند العطارة جاهز. ملي كنغربلو باش كيتغربلوا لي داك العظومه كيبقاو الفوق، وكنرجع هذا النبق هذا نطحنو مره اخرى في الخلاط باش كيولي عباره عن بودره. من بعد في نفس الخلاط غندوزو نطحنو كاوكاو اللي كنديرو له واحد 3 ديال المعالق كبار ديال زيت الزيتون باش دغيا كيتطحن، وكنخلطو كلشي وكنزيدو نص كاس ديال زيت الزيتون اللي هي 75 مليلتر. القوام ديالو كيجي خفيف بحال القوام ديال الاملو. كذلك كيجي صراحه لذيذ بزاف، احسن من داك الشوكولاط والفرماج، كيجي صحي ولذيذ بزاف. كنصحكم تجربوه لحقاش فعلا كيستحق التجربه. كيجي هكايا حلو طبيعيا، واخا ما درنا له لا سكر لا والو.